السلام عليكم. غيكون هذا تعويض للفيديو الاول ديال لا كونتابيليتي جينيرال اس 1. بحكم ان لي فيديو بربعة ولا خمسة الاولى ما كانش فيهم الصوت مزيان، دونك رأيت انني نمسحهم بربعة وغادي نعوضوهم بالترتيب. وفي هاد لا فيديو غادي نجاوبو على ثلاثة ديال لي كيستيون. كيسكو لا كونتابيليتي جينيرال؟ شنو هي هاد الكونتابيليتي؟ علاش تنديروها؟ دونك حنا كوم سوسيتي علاش غادي نديرو الكونتابيليتي؟ واشنو هو داك البلان كونطابل اللي نهار الاول اللي مشينا نقراو فيه قالوا لنا خاصكم تشريوه؟ نبداو بلا بروميير كيستيون. كيسكو لا كونطابيليتي جينيرال؟ اشنو هي لا كونطابيليتي جينيرال ولا اشنو هي لا كونطابيليتي؟ On peut définir la comptabilité comme une technique qui consiste pour une organisation donnée à pour un objectif déterminé à opérer le comptage de tous les éléments susceptibles d'être comptés. La comptabilité هي ديك لا تكنيك اللي تتخلينا نحسبو كاع داكشي اللي يمكن حسابه، كاع داكشي اللي نقدروا اللي يمكن يتحسب، داكشي اللي كيتحسب نقدروا نحسبوه بلا كونطابيليتي. دونك هي ديك لا تكنيك اللي كتخلي واحد المنظمه ولا واحد لورغانيزاسيون انها تقدر تحسب كاع داكشي اللي كيتحسب، شرات، باعت، صنعات، خسرات، اي حاجه كتحسب. دونك لا كونطابيليتي هي ديك لا تكنيك اللي تخلينا نحسبوا داكشي كامل. نشوف واحد لا ديفينيسيون واحده اخرى. La comptabilité générale, est une technique d'enregistrement chronologique des opérations effectuées par l'entreprise. Donc, faut que la comptabilité générale, nous allons les entreprises. La comptabilité, c'est les organismes. Même même l'État, c'est la comptabilité. Mais la comptabilité générale, parce qu'on dit la générale, nous allons les entreprises, qui lui permet de disposer d'un système d'information l'aidant de prendre des décisions. Donc, de la comptabilité générale, كتخلي les entreprises ou كتعطي les entreprises واحد la base ديال المعلومات. هادوك المعلومات اللي كتعطيهم لا كونطابيليتي لهاد لونتربريز كتبني عليهم لي ديسيزيون ديالها، كتبني عليهم القرارات ديالها. دونك نقدروا نقولوا بلي كونطابيليتي هي واحد لا تكنيك اللي كتخلينا نجمعوا كاع لي زانفورماسيون ونسجلوهم باش نقدروا ابارتيغ من هذوك لي زانفورماسيون ناخذوا دي ديسيزيون. مثلا انت عندك واحد لونتربريز وفي الاخر ديال العام كامل وانت خدام، في التالي ديال العام لقيتي راسك ما ربحتي حتى شي حاجه، خسرتي. منين جات هاد الخساره؟ لا كونطابيليتي اللي غتقول لك منين جات. هاد لي زانفورماسيون كاملين ديال داكشي اللي انت درتيه هذاك العام غتلقاه في لا كونطابيليتي. يعني اننا كنشدو كاع دوك لي زوبيراسيون وكاع دوك لي فلو كاع داكشي اللي كديرو لونتربريز دو توت ناتور، باعت ولا شرات ولا خسرت ولا ربحت ولا بنات ولا خسرت ولا صوبت، اي حاجه دارتها لونتربريز كلشي وكنصنفوه بحال عندنا صندوق لكل نوع ديال لي فلو. كنصنفو داكشي كامل، ملي كنساليو منه كنخرجوه على شكل دي دوكيومون اللي زوينين وساهلين يتقراو، نقدروا نلاحظوا فيهم اي حاجه كاينه في لونتربريز بكل سهوله، بحال لي زيتا د سانتيز اللي غنتعلموا نصاوبوهم في هذا لو كور هذا. من بعد ما عرفنا اشنو هي لا كونطابيليتي جينيرال، نمشيو دابا نشوفوا علاش نديروها. لما كتصلح هاد لا كونطابيليتي جينيرال شنو كنستافدوا منها؟ Il permet d'avoir une information sur la solvabilité et la situation financière de l'entreprise. هذه اول حاجه كنقدروا نعرفوا الوضعيه ديال لونتربريز كي دايره، الوضعيه الماليه ديال لونتربريز كي دايره من هادوك لي دوكيومون زوينين اللي كتخرجهم لينا لا كونطابيليتي، من هادوك لي زيتا د سانتيز، دوك الجداول اللي ساهلين اننا نلاحظوا فيهم شي حاجه. كنقدروا نعرفوا الوضعيه ديالنا كي دايره، واش عندنا كريديات بزاف، واش لي زانفيستيسمون ولا الاستثمارات ديالنا كنخلصوهم بدي سورس ا لون تيرم، بموارد اللي هما على المدى البعيد او لا، واش عندنا دي بوزوان، عندنا خصاص في الفلوس، عندنا خصاص في الفينونسمون اكسيتيرا. دونك الوضعيه الماليه ديال لونتربريز نقدروا نعرفوها ابارتير من دوك لي زانفورماسيون ولا دوك لي دوكيومون اللي كتخرجهم لنا لا كونطابيليتي جينيرال. ثاني حاجه offre une base essentielle d'informations nécessaires à l'établissement de différentes assiettes d'imposition. مثلا كاينه واحد لامبو سميتها لياس، امبو سور لي سوسيتي. هاد لامبو هذا كنخلصوه اون فونكسيون ديال داكشي اللي ربحناه، كنخلصوه على حسب شحال ربحنا. دونك باش نعرفوا شحال ربحنا خاصنا نديرو كونطابيليتي.
لا كونطابيليتي جينيرال هي اللي كتعطينا لو ريزولطا ديال الاخر ديال العام، كتعطي لنا اشنو ربحنا باش نقدروا نحسبوا عليه لامبو. دونك لا كونطابيليتي جينيرال كتعطينا المعلومات اللي كنبنيو عليها شحال نخلصوا في الضرائب. ثالث حاجه permet la visualisation des créances et des dettes de la société. كنقدروا نعرفوا شحال كيتسالونا وشحال حنا كنتسالوا لعباد الله في هاد لا كونطابيليتي جينيرال. حيت كما قلنا في لا كونطابيليتي جينيرال كنسجلوا كلشي، اي حاجه درناها كنسجلوها وكل حاجه كتتم في بلاصتها. دونك الا بغينا نعرفوا شحال حنا كنتسالوا للناس غنمشيو للبلاصه ديال لي كريونس وغنعرفوا ساهله. الا بغينا نعرفوا شحال الناس كيتسالونا غنمشيو للبلاصه ديال لي ديت وغنعرفوا ساهله. رابع حاجه sert à évaluer et contrôler l'entreprise. فاش كنشدو دوك لي زانفورماسيون ديال العام اللي فات وديال العام اللي قبل منه وديال هذا العام، كنقدروا نعرفوا واش راحنا غاديين مزيان ولا ما راحناش غاديين مزيان. يعني كنقارنوا لونتربريز ديالنا في الوقت هذا العام العام اللي قبل مع العام اللي قبل باش نعرفوا العام الجاي فين حنا جايين. ماشي نعرفوا اكزاكتومون ولكن نقدروا نتوقعوا. هكاك كنكونتروليو لونتربريز ديالنا، اولا كنشدوا داكشي اللي حققناه حنا وكنقارنوه مع داكشي اللي حققاتو دي زونتربريز وحدين اخرين. كنقارنوا مع الناس، كنقارنوا مع لي زوتر، مع لي زونتربريز الاخرين باش نعرفوا الوضعيه ديالنا في السوق. هكا كنكونتروليو لونتربريز ديالنا. هاد شويه من الاسباب، كاينين اسباب وحدين اخرين بزاف، لكن هادو كافيين انهم يخليونا اننا نديرو لا كونطابيليتي جينيرال. وفوق هاد الشيء لا كونطابيليتي جينيرال هي اوبليغاتوار. اي واحد عنده لا كاليتي دو كوميرسون بزز منو يدير لا كونطابيليتي جينيرال. الا ما دارهاش غياكل العصا سولون لا لوا كونطابل في المغرب. بزز منك خاصك دير لا كونطابيليتي جينيرال. اجي دابا نشوفوا اشنو هو لو بلان كونطابل. Le plan comptable est un ensemble de règles, de comptes composés et recommandés par l'État et qui vise à normaliser et rationaliser la tenue d'une comptabilité. أول حاجة هي أنه نتا أولا أنا كإنسان غادي يدير لا كونطابيليتي ولا كيدير لا كونطابيليتي، راه لو بلان كونطابل هو دراعو اليمنى. أي حاجة غيديرها كيديرها على حسب لي ريغل اللي كاينين في لو بلان كونطابل. أي أوبيراسيون غيسجلها كيسجلها على حسب لي ريغل اللي كاينين في لو بلان كونطابل. ثانيا لو بلان كونطابل كيعطينا اللغه اللي كنسجلوا بها، دونك ما كنسميوش الحوايج كيف ما بغينا حنا، كنسميوهم كيف ما قال لينا لو بلان كونطابل. مثلا الا شريت ستيلو ما غنمشيش ندير اشا دو ستيلو، لا غادي نشد هذاك ستيلو اللي شريت وغنجمعهم مع كاع الحويجات اللي كنحتاجهم في البيرو. لو بلان كونطابل تيقول لي هادوك الحوايج كاملين سميهم اشا دو فورنيتور دو بيرو مثلا. دونك اي اوبيراسيون درتها اللي عندها واحد السميه في لو بلان كونطابل، وبهذيك السميه كنسجل بها لوبيراسيون في لا كونطابيليتي جينيرال. ملي كنحلو لو بلان كونطابل كنلقاو فيه 10 ديال العناوين كبار اللي كنسميوهم لي كلاس اولا لي ماس. اول كلاس هي لو كونت دو فينانسمون بيرمانون، كونت دو فينانسمون بيرمانون، وفيه كنلقاو كاع هادوك لي سورس ولا لي ريسورس ا لون تيرم. مثلا الا خديت واحد الكريدي من لا بنك وغنخلصو على 5 سنين، سي اون ريسورس دخلت الفلوس و ا لون تيرم المده طويله غنلقاها في كونت دو فينانسمون بيرمانون. لا كلاس الثانيه هي لو كونت داكتيف ايموبيليزي. هذه ماشي ريسورس وانما امبلوا، شي حاجه اللي انا شريتها ولكن كنشريها مره واحده في بزاف ديال الوقت. مثلا شريت واحد البيرو راني شريته غنخدم به 5 سنين 6 سنين 4 سنين، نخدم به مده طويله اكثر من عام. جينيرالمون هنا كنلقاو الحوايج اللي كنشريهم مره واحده في اكثر من عام. لا كلاس الثالثه لو كونت داكتيف سيركولون اور تريزوروري. علاش كنزيدو ديك اور تريزوروري؟ يعني ما تنحسبوش هنا لا ليكيديتي، ما كنحسبوش هنا السيوله، ما كنحسبوش داكشي اللي فلوس. هذا هو المعنى ديال ديك اور تريزوري اللي كنزيدو تما، يعني السيوله ما محسوباش. في لا كلاس 3
لاكتيف سيركولون كنلقاو داكشي اللي كنشريوه في نفس العام بزاف ديال المرات. مثلا لا مارشونديز، لا مارشونديز راه كنشريوها في قل من عام، ماشي غنشري مارشونديز مره واحده ونبقى نبيع فيها 6 سنين ولا 7 سنين، لا، في الصيف غنشري سلعه، في الشتاء غنشري سلعه، في الربيع وهي غادي هكا. دونك هنا كنلقاو لي كونط ديال لاكتيف سيركولون، داكشي اللي حطيت فيه الفلوس شريتو مثلا، او عطيت كريدي لان كليون، المهم انا حطيت الفلوس و كنحط تما الفلوس بزاف ديال المرات في نفس السنه، دونك قل من عام. لا كلاس 4 كونط دو باسيف سيركولون، كونط دو باسيف سيركولون ونفس الشيء اور تريزوري. انا كنلقى لي ريسورس منين انا جبت الفلوس و ا كور تيرم، دي ريسورس ا كور تيرم. مثلا لو فورنيسور كيعطيني كريدي، سي اون ريسورس، ولكن لو فورنيسور راني ديما تنشري عليه، ديما تنشري عليه، ماشي كنشري عليه واحد المره عطيني كريدي وما نخلصو ليه على 5 سنين ولا على 6 سنين. دونك تناخد عليه كريدي تنخلصو، تناخد كريدي تناخد كريدي تنخلصو، هي غادي هكا. دونك داكشي علاش تنسميوه اكتيف سيركولون، سيركولون شي حاجه اللي هي سيركولون. لا كلاس 5 لو كونط دو تريزوري، هنا فين غنلقاو السيوله، يا اما عندنا فلوس في البنكه، يا اما عندنا فلوس في لاكاس، يا اما البنك عطاتنا واحد الكريدي اللي هو ا كور تيرم اكسيتيرا. ندوزو لا كلاس 6 لو كونط دو شارج، هنا كنلقاو لي شارج، وهنا تنلقى لي زوبيراسيون اللي تندير واللي كنخلص فيهم الفلوس. مثلا اشا دو مارشونديز، شريت سلعه خلصت الفلوس، دونك راها اون شارج. ولكن لقيت مارشونديز بوحدها، يعني راه عندي لا مارشونديز محطوطه في الستوك، راه ماشي اوبيراسيون درتها، ماشي شريت السلعه، راه هي عندي محطوطه في الستوك، هادي راه ماشي اون شارج. داكوغ، هادي كتكون في لا كلاس 3، شي حاجه راه هي عندي. لا كلاس 6 فيها لي شارج اوبيراسيون لي زوبيراسيون اللي تندير واللي كنحط فيهم الفلوس، انا كنخلصهم. لا كلاس 7 لو كونط دو برودوي، دو برودوي، وهنايا لي زوبيراسيون اللي درت اللي دخلت منهم الفلوس، لي زوبيراسيون درتهم دخلت الفلوس. مثلا فونت دو مارشونديز، يعني بعت السلعه، بعت السلعه يعني انا اللي شديت الفلوس، سي ان برودوي. دونك غادي نلقاه في لا كلاس 7 كونط دو برودوي. هاد 7 هاد لي كلاس هما اللي غنحتاجو في هاد لو كور ديال لا كونطابيليتي جينيرال. لا كلاس 8 اللي فيها لي كونط دو ريزولتا، لا كلاس 9 كونط اناليتيك، لا كلاس 0 كونط سبيسيو، هادو غير نساوهم ما غنحتاجوهمش في الوقت الراهن، ما غنحتاجوش هاد لي كلاس 3. لا كلاس 1 جوج 3 4 و 5 غنحتاجوها في اول ايطا سانتيز غنقراوه اللي هو لو بيلون. لا كلاس 6 و 7 غنحتاجوها في ثاني ايطا سانتيز غنقراوه اللي هو لو سي بي سي، لو كونط دو برودوي اي شارج.